هكا ou pas. المهم درنا هنايا نيكس وهنايا نديرو كلارنس. شوفوا la couleur شابه رغم الإضاءة. الفرق، شوفوا الفرق، presque la même chose، mais هذا فيه بنة تاع les fraises، تاع التوت، تاع الفراولة يا حبيبتي يا فراولة. المهم هذا شريته من Dollar Store، هذا شباب. شريت الثاني في ال rose، هذا 2 دولار، 2 دولار. هادو شابين، واحد ما يكذبش، ولكن هذا جربته mais pas trop. هذا شوية 50-50، mais هذا الغوج ما عجبنيش. هذا تاني 50-50. المهم البارح غسلت وجهي بالحليب تاع المعزه، صابون تاع الحليب تاع المعزه، ودرت الكريمة. و قبل ما نبدا ندير هذا، درت هذه la baume à lèvres اللي جاتني تاني cadeau. سموها، مش عارفه كيف سموها، ماشي نشوف، Bloomfield، by Bloomfield. هذه ماركة شيت، هذه عطاوها لي cadeau. ودرت une crème تاع كولاجين. المهم ما نطولش عليكم بزاف، نتمنى لكم ليلة سعيده. فخوتي وخواتاتي ما نوصيكمش، على بالكم كنت مريضه، اليوم راني شويه، اليوم دوشت و نعلت الشيطان ودوشت parce que غدوه نخدم و باش نقلع هذاك التعب تاع العيا، تاع التعب، العيا تاع المرض وكل شيء. اخوتي وخواتاتي شجعونا شويه، ديروا لنا شوية لايكات، كبرونا شوية العائلة تاع القناه. ماذا بينا يزيدوا يوصلوها 50K، 100K، وعلاش لا. بارطاجو مع شيحتكم وريحتكم، صحاباتكم، جيرانكم، s'il vous plaît. كما يقول لك فضلا وليس امرا. انا الا ما ضريتكم ما نف... انا الا ما نفعتكم ما ضريتكم. وهذه هي، مرة مرة نديرو live نضحكوا، مرة مرة نديرو كاش recette، مرة نطيبو، مرة نقصرو، نشربو قهوة في رحبه، عادي نديرو الهبال، نديرو كما يقول لك الروقان، الطاقة الايجابية. كنت حنا نحوسو في 2026 الطاقة الايجابية. ما تنسوش سيداتي، حتى ولو تكوني شوية كبيرة في العمر، تهلي في روحك، اشري على حساب ال budget تاعك وعلى حساب المدخول تاعك، بلا ما نوصيك تهلاي في روحك، شري. انا هذا شريتها deuxième main، شوفوا شابه، je pense شريتها même pas 10 دولار، ولكن عجبني هذا التوب او هذا ال tissu اللي هو حنا نقولوا له في وهران قطيفة تاع راس الغول. هذه كانت tendance وولت tendance، سبحان الله. فشتها في ال magasin قلت والله نشريها، وجايبينها من واحد ال site مشهور. المهم انا كي شتها عجبتني، ديتها، ديت شحال من حاجة، شحال من قطعه. فانتي تاني فرحي روحك وزهي روحك في بداية السنة، وان شاء الله ديروا الفعل هكا، قلشوا رواحكم باللي بالمستطاع. مانيش نقولك شري حاجة brand غالي، شري حاجة اللي تقدي عليها. قال لك اذا اردت ان تطاع فامر بما يستطاع. ديري شعرك الزيت، ديري كريمة، ديري سيروم، ديري رويحه شابه، وعلاش لا. المهم تهلاو في رواحكم. حنا الاميمات نقعدو مقابلين غير الدار، نقعدو مقابلين غير الولاد، نقعدو مقابلين غير الطياب، وريحتنا تولي بصل وثوم. انا البارح طيبت واليوم طيبت، ومن بعد دخلت non استغفر الله، دوشت. ومن بعد عاد خرجت طيبت، نقيت روحي الاولى، نقيت داري الاولى، نقيت روحي، عاد رحت طيبت الفطور، درت لهم غير مقارون.